السلام عليكم. الفيديو ده هيكون اوفر فيو عن برنامج ال ATS خاص بروتوكول ال KNX، واللي يعتبر هو اساس الكورس بتاعنا واللي هنعمل عليه كل المشاريع الفترة الجاية ان شاء الله. قبل كل حاجة محتاجين ننزل برنامج ال ATS من على الويب سايت الخاص بال KNX. دلوقتي هنا عندنا كل الفيرجن الخاصة ببرنامج ال ATS 5 من اول البروفيشنال لحد الديمو. انتوا دلوقتي ان شاء الله هتنزلوا برنامج ال ATS 5 ديمو، ده بيتيح لكم لحد 5 اجهزة للبروجكت الواحد، وده هيكون كويس بالنسبة لكم ان شاء الله في بداية الكورس لحد ما تبقى ان شاء الله معاكم مشاريع كبيرة وفيها ديفايسز كتيرة تقدروا تنزلوا فيها ال ATS 5 بروفيشنال. ده بيتيح لكم عدد كبير جدا من الديفايسز، يوصل آلاف الديفايسز. فانتوا ان شاء الله هتنزلوا برنامج ال ATS ديمو اللي هنشتغل عليه ان شاء الله في اول الكورس. دلوقتي هنحتاج نتكلم عن برنامج ال ATS. هنخش على برنامج ال ATS. مبدئيا هنبدأ بالجنرال سيتنج بتاعته من اول برزنتيشن، ايه الحاجات اللي تظهر في البرنامج، ايه الحاجات اللي ما تظهرش. بعد كده اللانجوج بتاعتك اللي انت هتختارها او تشتغل عليها. بعد كده الاونلاين كاتالوج اللي انت ممكن تنزل اونلاين كاتالوج من عن طريق النت، عن طريق الماركت بتاعتك سواء البلد اللي انت شغال عليها. بعد كده بتنزل الاونلاين كاتالوج بتاعتها الخاصة بيها من الداتا ستورج والاماكن التخزين بتاعتك. بعد كده تخش على الترابل شوتنج لو في مشاكل معينة ازاي تستكشفها وازاي تعالجها. بعد كده الامبورت واكسبورت للبرنامج سواء كان كاتالوجز او جروب ادرس او حاجات انت عايز تعملها امبورت او اكسبورت للبرنامج بتاعك. كذلك الشورت كاتس وايه شورت كاتس خاصة بالبرنامج اللي تسهل عليك وتساعدك في شغل البروجرامينج. كذلك الليبل برينتر. اعتقد الحاجات دي ما تهمناش قوي، تعال نخش في الحاجات اللي تهمنا بصورة اكبر. هنخش دلوقتي على الكاتالوجز. انت دلوقتي لو في بروجكت عندك ديفايسز معينه لبراند معين وعايز تنزلها عندك على برنامج ال ATS، عايز تعملها امبورت بتخش عن طريق الامبورت هنا. دي وليكن داتابيز او كاتالوجز خاصه بشركه HDL. فانت لو مثلا عايز مثلا تشغل على مشروع فيه كاتالوجز خاصه بشركه شنايدر وعايز تنزل الكاتالوجز دي وعندك اوريدي على الجهاز فانت بتنزلها. انا مثلا الكاتالوج بتاعت شنايدر موجوده عندي هنا، عايز تنزل الكاتالوج دي تشتغل عليها في البروجكت بتاعك فبتعملها امبورت مش اكتر من هنا. حاليا هي كده بتعمل امبورت للكاتالوجز او الداتابيز بتاعتك الديفايسز دي. هي بتاخد وقت شويه. دلوقتي هي دي كل الاجهزه اللي نزلت في الكاتالوج دي او نزلت في الداتابيز دي، فانت تقدر تعمل لها امبورت اول او تحدد حاجات معينه انت شغال عليها وعايز تشتغل عليها ومعاك في البروجكت وعايز تنزلها وتشتغل عليها. فانت بتحدد الحاجات اللي انت عايز تنزلها او تنزلها كلها زي ما انت عايز. انا اوريدي كل الكاتالوجز دي موجوده عندي على الجهاز. دلوقتي هنخش على الباص، وده جزء مهم جدا عندي في الكوميونيكيشن بيني وبين الديفايسز. دلوقتي انت بعد ما تخلص البروجرامنج بتاعك على برنامج ال ATS بتحتاج تنقل الداتا دي او تعمل ترانسفير للداتا اللي انت برمجتها بين ال ATS 5 بين البرنامج نفسه اللي على البي سي للاجهزه نفسها اللي على ارض الواقع عشان تنفذ لك الحاجات اللي انت برمجتها. فانا محتاج جيت واي او محتاج انترفيس تنقل لي الداتا دي. فعن طريق المكان دوت بقدر انقل الداتا ديت، سواء كانت الداتا دي هتتنقل عن طريق USB انترفيس او IP انترفيس او اي سيرفر من السيرفرات اللي بتدعم ال KNX. فانا اوريدي دلوقتي عندي مثلا فيرتشوال جيت واي دلوقتي ممكن انقل عن طريق الداتا وهكذا. نخش دلوقتي على الحاجات المهمة برضو في الباص عندي زي الباص مونيتور. عن طريق الحاجة اللي هنا أنا مثلا عايز أجرب حاجة أوريدي أنا عملتها في البروجرامينج، عايز أجرب أشوف شكل الأوتبوت بتاعي عامل إزاي من طريق البرنامج نفسه من غير ما أروح أصلا للديفايسز أشوف الأوتبوت ده شغال ولا لأ. ممكن عن طريق ال ATS نفسه أقدر أبعت عن طريق الجروب أدريس اللي أنا برمجتها، وده هنشوفه إن شاء الله في الكورس. فعن طريق المونيتور هنا بكتب الجروب أدريس وببعت فاليو للتليجرام وأشوف الشكل الخارجي بتاعي عامل إزاي بناء على الباص مونيتور ده. في الحاجات برضو المهمة عندي هنا الانلود ديفايسز. انا مثلا لو عندي جهاز وعايز اعمل له انشاليزيشن او عايز اطلعه من منظومة الكينكس، لو في الجهاز ده مثلا في كونفليكت مع اجهزة تانية او في حاجة وعايز اعمل له اصفره او اطلعه فبعمل له انلود من هنا. كذلك من الحاجات المهمة عندي هنا الانديفيدوال ادرس تشيك. انا مثلا لو عندي في السيستم جهاز عايز اديله انديفيدوال ادرس وخايف الانديفيدوال ادرس ده يكون موجود على جهاز تاني، فانا بتشيك الانديفيدوال ادرس دوت موجود ولا لا عن طريق ان انا اكتبه هنا وبشوف بعمله تشيك واشوف هو موجود ولا لا. لما موجود هيعمل لي هنا علامه خضراء ان هو موجود، وبعد كده بعمل فلاش البروجرامنج بوتون بتاعه بشوف الجهاز ده موجود فين بالظبط في اي كابينت او في اي بانل موجوده فيه. ولو مش موجود بيعمل لي علامه حمراء هنا ان هو مش موجود، فاوريدي اقدر ادي الانديفيدوال ادرس ده للجهاز اللي انا عايزه. كل الحاجات دي هنتشيك عليها وهنتعرض عليها واحنا بنبرمج. نفس الكلام لللاين سكان بنفس الطريقه ونفس السيستم. ودلوقتي هنخش على الاوفر فيو نشوف ايه اللي المفروض نعمله في الجزء ده. الجي او اي هنا بتتقسم لثلاث اجزاء. النيو كينكس برودكت دي الكينكس ديفايسز الجديده اللي نزلت في السوق، بتقدر تشوف هي مواصفاتها ايه، شكلها عامل ازاي، بتقدر تعمل ايه الى اخره. هنا الكي ان اكس نيوز، ودي من الحاجات المهمه ان انت برضو تعرف ايه اخر الابديتس واخر الاخبار موجوده دلوقتي في عالم الكي ان اكس. دلوقتي ده الجزء بتاعنا المهم. دلوقتي ده اخر المشاريع انت بتشتغل عليها، ودلوقتي لو عايز تعمل نيو بروجكت بتعمل من هنا، تكتب اسم البروجكت بتاعك من هنا ايا يكن. بالنسبه بقى للباك بون والتوبولوجي والجروب ادريس ستايل،
كل الكلام ده احنا اتكلمنا عليه في الفيديو اللي فات، فانت دلوقتي لو عايز تعرف ايه الحاجات دي تقدر تشوف الفيديو اللي فات عشان تعرف كل حاجة فيه، لان الحاجات دي مهمة جدا عندك وانت بتبدأ تعمل برنامج. فانت الباك بون بتاعتك هتبقى عن طريق انترنت بروتوكول ولا هتبقى تويستد بير، ده بناء على اللي انت عملته. كذلك التوبولوجي بتاعتك، الديفايس بتاعتك متوصله عن طريق تويستد بير ولا بي ال ولا ار اف ولا اي بي، زي ما قلنا كل الكلام ده موجود في الفيديو اللي فات. فانا اوريدي المشروع بتاعي موصل باك بون على اي بي جيت واي، والاجهزه متوصله تويستد بير، وانا بفضل جروب ادريس ستايل تبقى 3 ليفل لان ده بيديني فلكسبيليتي اكتر وموضوع تنظيم اكتر. وهعمل هنا كرييت بروجكت. كده يبقى خلصنا الفيديو بتاع النهارده. احب اشكركم على وقتكم، وان شاء الله اشوفكم على خير في الفيديوهات الجايه. وشكرا ليكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.